ومني أنا أسرار المطبخ مع كراميلا روز برحب فيكم كل الترحيب، بقولكم تعالوا لنكسب الصلاة على النبي مع بعض قبل ما نبلش طبختنا أو قبل ما نبلش أي شيء نحكي عنه. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شو رح أعمل؟ رح أعمل لوبيا الأكلة والخضرة النادرة بالدول الأوروبية، صعب تلاقوها أبدا، مستحيل تلاقوها بالماركات الأوروبية، والماركات العربية قليل جدا ما تشوفوا شي ماركت منزلها، ولو نزلها بنزلها بس موسمية، يعني دفعة وبتروح. فصح لي هاي الدفعة كانت شوية تعبانة، ولكن ما كان فيني أفوت هاي الفرصة من إيدي، جبتها. والعروق التعبانة، الحبات التعبانة فصصتها، لأنه العرق تبعها بيكون مشرش، يعني مستحيل تحطوه بقلب الأكل أو تفكروا أنه تضحكوا على حالكم وتفرموه زي ما أنا هون عم فرم. هدول الحبات كتير طريات ففرمتهم، والحبات اللي مشرشات فصصتهم وأخذت حبهم ورميت القشر. إذا أنا بدي أضحك على حالي وأفرمهم معناته أنا نزعت الطبخة ومستحيل تستوي الحبات، وراح تصير تطلع بتمكن حب لا هو مستوي وعروقه مشرشة. هذول الحبات أو الخضار فيهم تعبان شوي، ولكن هلا رح أعلمكم طريقة ترجع الخضار فيهم زي ما كانوا من أول طلعتهم. هدول الحبات اللي فصصتهم أنا للأسف فصصت كمية كبيرة، لأنه كان في عندي كمية كبيرة تعبانة، فصصتهم. وهلا رح نبلش طبختهم بعد ما أنا غسلتهم. هي وجبة وهي طبخة، شايفين رح نبلش الطبخة. هي اللوبيا بتختلف عن أكلة الفول الأخضر. الفول الأخضر بنقلله الثوم والجزبرة بالنهاية، ولكن هاي الطبخة أسهل بكتير من الفول الأخضر. هون بدي زيت زيتون مع شوية من الثوم، قد ما بتحبوا ثوم انتو، بتقلوهن لحد ما يحمر الثوم شوية ويصير له لون ذهبي. وإذا شفتوا ناقص زيت بتزيدوا نسبة الزيت الزيتون، دائما اشتغلوا بزيت زيتون. هلا الطريقة، هلا رح نزل اللوبيا. إذا أنتوا هلا رح لكم نزلنا اللوبيا وبدي أتركها شوية وبعدين رح بلش أحرك فيها. هلا بأثناء التحريك رح ضل أحرك فيها لتاخد حرارة كاملة وليصير لونها أخضر، يرجع الخضار فيها زي ما كان منذ البداية. واللي ساعدني على هالشي هذا زيت الزيتون. لو أنا عم اشتغل بزيت نباتي ما رح يرجع الخضار فيها زي زيت الزيتون. والدليل إذا رحتوا جبتوا بطاطا مقلية، قليتوا بطاطا صحن بزيت زيتون وبنفس الوقت صحن بزيت نباتي، رح تلاقوا البطاطا اللي قليتوها بزيت الزيتون ماخذ شوية من الخضار، يعني لونها بتغير وما بيطلع لون الذهبي تبع البطاطا أو الأبيض تبع البطاطا. فهذا الدليل على أنه زيت الزيتون بيرجع لون الخضار لحاله، كان بالفول أو اللوبيا أو بالبامية. فهلا زي ما أنتم شايفين خضارها رجع زي ما هو وأخذت الحرارة اللي بدنا إياها، وهي طبخة سريعة ما رح تاخد وقت. رح أغطيها مدة 10 دقايق أو ربع ساعة حسب ما بتاخد منكم وقت، وما بتضيفي لها أبدا سوائل. هلا استوت معي، رح أدوقها وأشوفها شلون استوت وبعدين رح أسكبها. هلا بدوقوا بتعرفوا إذا استوت، وبنفس الوقت عشان أرجيكم العروق لو كان فيها حبات مشرشة مستحيل تقسم معاكم بهالطريقة هاي، يعني الحبة مستحيل تشوفوها أو تقدروا تقسموها بالنص بهالطريقة. استوت معي اللوبيا وصارت جاهزة. رح نسكبها بصحن التقديم، بس قبل ما نسكبها بحب أقولكم إذا أنتوا عجبكم الوصف وعجبكم الفيديو لقناتي على اليوتيوب هون أسرار المطبخ مع كراميلا روز، بتمنى أتلقى منكم دعم القناة والاشتراك فيها وتفعيل زر الجرس والضغط على اللايك فضلا منكم وليس أمرا. وبتمنى تشاركوني على التيك توك وعلى الانستغرام، راح احط لكم روابطي اسفل هذا الفيديو. كمان فيكم تشاركوني، قناتي بحاجة لدعمكم ومحبتكم واشتراككم مشان القناة توصل لأكبر عدد من المشتركين. وبشكر كل مين ساعدني ودعمني، وربي يجبر بخاطر كل من جبر بخاطري ودعم القناة مشان تقدر تستمر وتقدر توصل لأكبر عدد من المشتركين، مشان أقدر أنزلكم فيديوهات أطيب وفيديوهات كتير متنوعة وفيها وصف كتير حلو ومعلومات كتير مفيدة. وأشوفكم فيديوهات جديدة، وسلام.